السلام عليكم ورحمة الله تبارك وتعالى. اليوم إن شاء الله مرحبا بكم في يوم جديد ونهار جديد ولقاء جديد وصفة جديدة. اليوم إن شاء الله غادي نصوبوا واحد سترودل ديال ليميلي ديال التفاح. نبداو إن شاء الله على بركة الله. تنحتاجو هنايا جوج تفاحات بعد ما قطعناهم داديني وعصرنا عليهم الحامض باش ما يتبدل لهمش اللون. نزيدو عليهم شويه ديال القرقاع اللي حنا هرمشناه غير بيدينا، نخليوه شويه هكذاك، نخليوه داير باش ما ندوزوش في الماكينه ولا هذا ولا في الروبو ولا هذا، نخليوه غير هكا غير بيدينا. نزيدو عليهم شويه ديال زبيب، اي زبيب، اما زبيب سلطانه ولا هاد الزبيب بلا ما ترطبوه. 2 معالق ديال السكر الخشن الاسود، يمكن لكم تعملوا انك السكر البيض. من بعد غادي نزيدوا عليهم شويه ديال اللي عنده كيف ديروا البان غاتو او تجي داك الشابلور، او انا درت عندي لي اماريتي، هرمشتهم ودرتهم حتى هما تيصلاحوا. باش غادي نكملوا الشغل ديالنا، غادي نشوفوا هذاك العصير ديال اللي بقى لنا ديال التفاح، وباش غادي نديرو اخر المطاف اللي غتعطيه اللذه وهذا قرفه. غادي نشدو ديالنا نحركوه مزيان، نجمعوه مزيان. هذا ساهل ما فيه لا هذا ولا داك. اللي عنده الورقه نصوبها في الدار كان احسن، اللي جاتو على اخر لحظه ياخذ الورقه ديال الزنقه، ولكن من الاحسن باش الواحد يقتصد يكون داير الورقه عنده في الدار. اي فوالا. انا ما كانت عندي خديت الورقه واجده. نشدو الخليط ديالنا، نديروه هكذا في الوسط. نحاولوا نقادوه مزيان. ما نقول لكمش فيه الحلاوه الحموضه، وحنا تعرفونا تبارك الله المغاربه عندنا اعز الاطباق ديالنا المالح والحلو والحامض. الوغ هنا كاينه الحموضه وكاينه الحلاوه، تيجي رائع غايه في البنه. ما بقى لنا هنا الا ناخذ الورقه ديالنا، هي الجهه الاخرى حتى هي كون ديليكاتيسا ديليكاتمون كوم سا. نحاولوا نطبقوها فوق منها كوم سا. هي
الحواشي ديالها. هي غادي ناخدو البيض ديالنا، بيضه صفر د البيض، وندهنو السترودل ديالنا. ما يحتاج نعملو حتى حاجه باش نسدوها، غير نتحكموا فيها مزيان وصافي. الفران ديالنا راه تيسخن، نتوما علاش شفتو؟ لانه ملي بديتو انا خليت الفران يسخن. غادي نقطو دابا واحد السكينه ونديرو له شريحات. من الفوق نفلحو غير من الفوق، نحاولوا ما ندخلولوش لداخل، نفلحو غير لاباط. دابا غادي ندخلو الفران ديالنا اللي راه على 180 دوغري بوغ اون دمي اور، ونعاود نتلاقاو من بعد ان شاء الله الرحمن الرحيم. فوالا ها هو السترودل ديالنا، شوفوا تبارك الله، شوفوا تبارك الله. قبل ما نقدموه نعملو له ندردرو فوق منه سبروتساتينا دي زوكيرو افيلو، لانه تعطيه واحد اللذة غايه روعه. وما يمكنناش ونخليوه نقدموه ملي يكون بارد، ملي ينشف شويه تنشف لنا هذيك لاباط وعاد نشوفو من بعد. دابا غادي نمشيو باش غادي نصوبو واحد الاكله اللي تيبغيها حتى هي تيبغيها الصغير والكبير، واللي هي لي سباغيتي. لي سباغيتي و فخوي دماغ. شكون اللي ما تيعجبوش لي سباغيتي و فخوي دماغ؟ بالحق حنا عندنا مشكل هنايا لي فخوي دماغ قليل فاش نلقاوهم فخي، تناخذوهم في غالب الاحيان تناخذوهم سيرجولاتي، ولكن احنا غنديروهم دابا سيرجولاتي وغادي نشوفوا الجميع. نتمنى على ربي اللي يحشمنا. ناخذ المقيله ديالنا ونديروا فيها شويه الزيت، ونعملوا فيها جوج طريوس ديال الثوم، نخلوهم يسخنوا. اللي يمكننا نديروه هو انه
الخبز ولي ناخدو سيرفيلاطي نكبو عليه هكدا الماء وما نخلوهش حتى يطلق كله، غير شويه ونحيدوه. باش ميبقاش يطير علينا داك الزيت. دابا غادي نمشيو نتبلو. نعملو مليحه. شويه اليابسه، شويه التحميره الحلوه لانه مع الحوت تجي مع الحوت، ولو ان الحوت ديال بالسباغيتي تجي غايه. حنا هذه تنعرفوها ماشي ما تنعرفوهاش. نديرو شويه المعدنوس، القزبر المعدنوس. نخلي الشي لاخر باش غادي نديروه في الاخر. غندير قليل لانه حنا ماشي كثار، وكل واحد تيمشي على جهدو على العدد الاشخاص اللي عنده. دابا غنديرو معاهم لاصوص طوماط. غادي نحيدو لي فخوي ديالنا على جنب ونعملو لي سباغيتي ديالنا بعد ما كانوا طابو نص طيبه. بقاتنا غير لاصوص ديالنا. غادي نعملو لي بات ملي وصلوا نص سلقه، غادي نحطو لي بات ديالنا.
وغادي نخليهم يطيبوا في هاد، يكملوا الطياب ديالهم في هاد لاصوص. مي ما نخليوهاش هكا ناشفه. عندنا هذاك الماء اللي فاش درنا فيه عندنا الماء ديالنا فاش سلقنا ل... فاش سلقنا السباغيتي. نعملو ساعة ندور. دابا نحطو عليها ولي سباغيتي ديالنا ها هما وجدوا. بقينا دابا الا نغطيوهم ونمشيو باش نحضروهم. وهذا هو السترودل ديالنا. حنا نقطعوه باش غادي نشوفو، حيت كنت قبيله ما بغيتش نقطعوه لانه كان مازال سخون. وغادي السترودل ديالنا شحال غزال. نقطعوه من جهه ثانيه. ها هو عامر بالحشوه وناشف ويستاهل لايك. ها هما ديالنا ويستاهل لايك. اوكي، ودابا غادي نمشي باش ندرسي السباغيتي اللي صوبنا ونشوفوها الجميع. ها هو الحمد لله الطبق ديالنا وجد. دابا باش نحضروا السترودل ديالنا بعد ما قطعناه ونشوفوا شفناه جميع. ونتمنى على ربي يكون عجبكم وتجربوه. ما تنسونيش بارائكم وما تنسونيش من لايك. ما بقى لي الا نودعكم على امل لقاء بكم ان شاء الله في فيديوز جديد وفرصه جديده ووصفه جديده. ونتمنى لكم عواشر مبروكه بالصحه والسلامه وتهلاو لي في روسكم ومع السلامه الى الملتقى.